السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في لا سويت ديال الكور ديال لي غلوسيد. دونك في هاد لا فيديو هادي كنت سول في لا فيديو اللي قبلت كنت قلت لكم درت لكم لا فيلياسيون ديال لي زالدوز. قلت لكم بلي الا فهمتوا لي زالدوز غادي تفهموا ديال لي سيتوز. وقلت في الاخر اللي بغاني نشرح ليه ديال لي سيتوز يخليها لي في لي كومونتير. دونك واحد البنت ما فهمتهاش، انا غادي نديرها لكم هنايا في هاد لا فيديو هادي. دونك قلنا باش نديروا لا فيلياسيون. اشنو هي لا فيلياسيون؟ لا فيلياسيون ديال لي اوز هي تمشيو من واحد لو اوز اللي عنده ان اتوم ديال الكربون لان نوتر اوز اللي عنده ان بلس 1 اتوم دو كربون. مثلا لو بروميير اوز عنده 3 اتوم ديال الكربون، هذاك لي دو اوز اللي غادي نسانتيزيو من بعد او اللي غادي يتفورماو لينا من بعد غيكونوا عندهم ان بلس 1 اتوم ديال الكربون، يعني غيتزادوا لينا 2 اوز افيك 4 اتوم ديال الكربون. وقلنا باش نديرو لا فيلياسيون نمشيو من ان اوز ان اوتر اوز كنزيدو لو جروب HCOH. كنزيدو HCOH في الكربون اللي كاين مورا لا فونكسيون كربونيل او لا فونكسيون ريدكتريس. لا فونكسيون كربونيل او لا فونكسيون ريدكتريس اللي قلنا كاينين دو، كاينين لي زالديد وكاينين لي سيتون. دونك في لي زالدوز غادي نزيدو HCOH مورا الكربون اللي فيه لا فونكسيون ريدكتريس، مورا لا فونكسيون ريدكتريس. عقلوا مزيان، لا فونكسيون ريدكتريس عند لي زالدوز كانت في الكربون 1، دونك لاديسيون دو جروب HCOH غتكون او نيفو ديال الكربون 2. في لي سيتوز لا فونكسيون ريدكتريس بورتي بار لو كربون 2، دونك لاديسيون دو جروب HCOH غتكون او نيفو دو كربون 3. هادشي اللي عندنا هنا. اي فاش كنديروا لاديسيون ديال HCOH كيتفورما لينا اولا كيتزاد لينا ان اوتر كربون اسيمتريك في لا موليكول. مثلا واحد لا موليكول ديال دانوز اللي عنده غير كربون اسيمتريك واحد، فاش غنديروا لاديسيون نديروا لا فيلياسيون ديالو غادي يفورمي لينا دو اوز من موراه. هادوك لي دو اوز غيتزاد ليهم ان اوتر اتوم ديال الكربون اللي غتكون اسيمتريك. دونك غنمشيو من واحد لو اوز اللي عنده اون سول اتوم de carbone asymétrique وغادي يفورمي لنا دو اوز avec deux atomes de carbone asymétrique. دونك هادشي اللي عندنا هنايا. دونك هنا عندنا عندي هيدروكسياسيتون كيف ما قلت لكم في الديبي ديال هذا الكور هذا في الفيديو الاولى. عندي هيدروكسياسيتون هو واحد لو اوز اللي عنده لا فونكسيون ريدكتريس هي سيتون بورتي بار لو كربون 2 وعنده 3 اتوم دو كربون. ها هي انا نبينها لكم، ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه 3 اتوم ديال الكربون. لا فونكسيون ريدكتريس اللي هي سيتون بورتي بار لو كربون 2. وحنا قلنا باش نمشيو من انوز لا فيلياسيون باش خصنا نمشيو من انوز اللي غادي يعطينا دو اوز. هاد لو اوز غادي نزيدو عليه لاش سي او اش ولاديسيون ديال هادي غتكون في الكربون اللي كي مورا لا فونكسيون ريدكتريس. لا فونكسيون ريدكتريس في لي سيتوز بورتي بار لو كربون 2، يعني لاديسيون ديال هاد لو جروب هذا غتكون هنا في الكربون 3 مورا لو اوز مورا لو كربون اللي كيبورتي لينا لا فونكسيون ريدكتريس. مزيان. دونك عندنا عندي هيدروكسياسيتون اللي عنده 3 اتوم دو كربون غادي يعطينا دونك فاش درنا لاديسيون ديال HCOH درناها هنا، ناخذ لا بروس درناها هنا زدناها في الكربون. ها هي لا فونكسيون ريدكتريس بورتي بار لو كربون 2، دونك لاديسيون ديال الجروب HCOH كانت هنا في الكربون 3 وفورما لينا واحد لو اوز اللي عنده 4 اتوم دو كربون. ها لا بروميير اتوم دو كربون، لا دوزيام، لا تروازيام اي لا كاتريام. من بعد هاد لو دي ايريترولوز غادي نزيدو عليه HCOH عاوتاني باش يعطيونا دوطخ اوز. فاش زدنا عليه لاش سي او اش غنزيدوها في الكربون نيميرو 2 كربون نيميرو 3 لي مورا لا فونكسيون ريدكتريس كربون نيميرو 3. فاش زدنا عليه لاش سي او اش مره غنزيدوها دو كوتي غوش مره غنزيدوها دو كوتي دروات. دونك فاش زدنا لاش سي او اش زدناها مره هنايا مره في لا دروات ومره زدناها هنا غوش. فاش زدناها فورما لينا دو اوز لو دي ريبولوز اي لو دي xylulose.
دونك في البدايه مشينا من الدي هيدروكسياسيتون. لو دي هيدروكسياسيتون هو واحد لو اوز اللي عنده 3 اتوم دو كربون وعنده اون فونكسيون ريدكتريس اللي هي سيتون. مشينا لان دي اريثرولوز اللي هو واحد لو اوز اللي عنده 4 اتوم دو كربون avec une fonction réductrice qui est le cétone, donc c'est un cétose. Et le D hint le groupement OH le plus loin de la fonction réductrice est porté par un carbone asymétrique qui est à droite اللي هو هذا هو الكربون asymétrique le plus loin de la fonction réductrice وعنده le groupe OH qui est à droite. هذاك الشيء علاش قلنا le D érythrulose. Après زدنا l'HCOH formalina deux oses اللي هو le déribulose et le dexulose. مرة زدنا le HCOH du côté gauche et مرة زدنا du côté droit. عطانا deux oses avec 5 atomes de carbone et une fonction réductrice اللي هي cétone. من بعد هاد le dexulose, xylulose et le déribulose زدنا ليهم حتى هما l'HCOH. formalina le dexylulose formalina deux oses اللي هما le D tagadose et le D sorbose هما هادو. وعندنا le déribulose عاوتاني زدنا ليه لا فونكسيون اولا لو جروب HCOH في الكربون اللي مورا لا فونكسيون ريدكتريس. الكربون اللي مورا لا فونكسيون ريدكتريس هو هذا وهو هذا. مره غنزيدوه دو كوتي دروا ومره دو كوتي غوش. كوتي غوش كوتي دروا. الا جيتو تشوفوا راه هاد لا بارتي اللي هنا وهاد لا بارتي اللي هنا بحال علاش؟ حيت هاد لا بارتي وهاد لا بارتي هادي وهادي راه هما نفس لي بارتي اللي كاينين هنا ديال هذا ديال لو ديريبولوز. غير مره شدوا هاد لو ديريبولوز اللي هو هكا وزادوا ليه لاش سواش في كوتي دروا ومره شدوه وزادوا ليه لاش سي او اش في كوتي غوش. فاش زادوها في كوتي غوش فورماو لينا لو دي فركتوز وفاش زادوها في الكوتي دروا فورماو لينا لو دي بسيكوز. هاد لو دي غلوكوز نفس الحاجه غتشدوا الا شديتو هاد لا بارتي هادي وكومباريتيوها مع لا بارتي ديال لو ديكزيلولوز غتلقاوهم لي ميم. علاش؟ حيت قلنا في لافيلياسيون راه كتزيدوا لاش سي او اش في الكربون اللي مورا لا فونكسيون ريدكتريس. مره غتزيدوا ا دروات غيعطيكم هذا مره ا غوش غيعطيكم هذا. دونك لو ديكسيلولوز فاش زدنا ليه لاش سي او اش في كوتي دروا عطانا لو دي تاغاتوز وفاش زدناها في كوتي غوش عطانا لو دي سوربوز. دونك هذه هي لافيلياسيون دي سيتوز. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوها. اي سي بقات عندكم شي كيسيون ولا شي حاجه بحال هكا نيزيتي با خليوها ليا في لي كومونتير.